رحمة للعالمين. كلمات الشاعر علي الزبيدي. اقرأ لترقى يا محمد بالأمم، فلأنت نور للضياء وللظلم. كنت الهدى من قبل بعثك للورى، والكون يروي أن أحمد قد يؤم. اقرأ لترقى يا محمد بالأمم، فلأنت نور للضياء وللظلم. كنت الهدى من قبل بعثك للورى، والكون يروي أن أحمد قد يؤم. فلقد شققت الدين قبل صدوره، ورضعته للخلق زمزم يرتسم. داريت بالقلب الحنون صغارهم، ورعيت أمن أميرهم مما غنم. تاجرت فيهم بالمحاسن شيمة، فملكت أفئدة الورى هي والشيم. بالطيب قسمت الفضائل رحمة، وجعلت كل فضيلة بك تقتسم. فرفعت ثوب المكرمات عن الأذى، ووضعت كل حقيرة تحت القدم. ورميت فجار الرذائل بالردى، وحكمت حلفا للنهى لك فاحتكم. أسست كعبة عزة وكرامة، وعلى المدى كنت المقدم والعلم. حتى بعثت فغار وحي ضلالهم، والعدل أبصر دربه ثم التزم. ووقفت في بلد الحرام مناديا، أني رسول الله فاكتب يا قلم. منها هنا تسري الحياة وليدة، والكل طهر قلبه لما علم. فتدثرت من حسن فضلك أمة، وتزملت أرواحها مما تشم. فهتكت جهل الجاهلين وزيفهم، وعقدت كل كريمة فيهم تعم. فتمزقت شر الصحائف عنوة، وجرت شعاب الظالمين إلى العدم. والبدر شق فؤاده لما رأى أن السماء من نور وجهك تبتسم. أوحيت للناس الكرامة والهدى، فسرى نسيمك للنبات وللصنم. قد هاجرت بقلوبها تبغي الرضا، وتطيبت من مجد عزتك الهمم. صحبت بين العالمين بحكمة، وبنيت صرح دمائهم لما هدم. بدرت بوادر قوة لعلوهم، فتوحدت أحزابهم مثل الأشم. فحفرت خندق جهلهم ودفنته، وقلعت حصن الغدر كالسيل العرم. أصلحت أهداب الخليقة كي ترى، فقضيت عمرك بالوداد وبالكرم. وفتحت آفاق المكارم كلها، وهديت مفتاح التسامح والسلم. ساويت بين الكائنات جميعها، فإذا البهائم تشتكي ممن ظلم. والجدع حن حنينه، فكأنه طفل بكى من فرط جوع والألم. فسقيته ماء الحنان محبة، حتى ارتوى في دهره خير النعم. لك يا نبي الله شعر نابع من جوف أطياب القرائح والقلم. طهرت أرض الكون من أنجاسه،
حتى رحلت ففاح طهرك للرمم، أتممت دين الله في بيدائه، والله في عليائه بك قد أتم. تلك المسيرة للأنام معالم، وبها حياة للنفوس ومغتنم. عطرت شعري إذ مدحت محمدا، وبمسك أحمد يا قصيدي أختتم. اقرأ لترقى يا محمد بالأمم، فلأنت نور للضياء وللظلم. كنت الهدى من قبل بعثك للورى، والكون يروي أن أحمد قد يؤم.